السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا، هادو المقادير تاع البيتزا. هذيك الفرينة راني حنغربلها، وهاو ديك الماء، هذا الماء، كاس تاع الزيت، وهنايا كاين الخميره وكاين الملح، على حسب الذوق الملح، والخميره نزيد لها شوية سكر. ونبداو بسم الله والصلاة على رسول الله. هاوليك هذا هنايا كيلو تاع الفرينة. واش راح ديري لنا اليوم؟ بيتزا. إيه. مليحة. هايلة. آه. خير كرهنا المقارون هذاك. بيتزا هايديك، انا حنغربلها. ديريها حارة. ندير لها فلفل، ندير لها حارة. انا ناكل الحار، الاخرين ما ناكل. ندير لك كما تحب. هاوليك كيلو هنا تاع الفرينة، بسم الله. ما ديريها ليش مالحة برك، على بالك بلي نكره الملح. ما نديرهاش مالحة. بسم الله وعليك التكال يالله. هاوليك هنايا كيلو تاع فرينه، هاوليك هنايا الخميره، كاين مغرف تاع الماكلة تاع العشاء. هاوليك هنايا نزيد لها شوية سكر. هاوليك نخلط هذيك الخميره وشوية سكر والفرينه، ومن بعد نزيد ندير الملح. هاوليك هايليك الملح، ونزيد ندير الكاس تاع الزيت، كيلو فرينه بالكاس تاع الزيت. هاوليك هاد الكاس اللي عندكم كامل في الكوزينات. هايليك هاوليك ندخلها هذيك الزيت كامل. ومن بعد نشمخها. بسم الله. الماء دافي باش تخمر لي بالخف باش ما تبطاش. هكذا هايليك. وكاني طميتها برك، نخليها تريح. هايليك هايليك دوكا كي تريح تشوفوا كيش تولي lisse هكذا، ونغطيها. هايليك نغطيها، هايليك نديرها لداخلها. هايليك sachet دقيقيه ها هكذا، ونخليها تريح، ومن بعد نعاود نولي ليها نعجنها شوية. هنا كيما راكم تشوفوا هايليك العجينة كيفاش الحجم تاعها ولا. Donc انا نديغازيها شوية ونقرصها ان شاء الله، ونعاود نولي معاكم ان شاء الله. البيتزا كل واحد كيفاش يديرها، كل واحد وطريقه ديالو، كل واحد واش يدير لها، واش يحب ياكل فيها. واحد يحبها خشينه، واحد يحبها رقيقه. كيما انا اليوم انا حندير لها غير la sauce tomate والزيتون، الزيتون الكحل والزيتون الاخضر والفرماج. هذا واش انا حندير لها. ها العجينة هاي شابه. هكذا رقيقه، انت تحبها كيفاش تحبها. زعما نلعب بها هكذا كيما تاع اني نزوخ عليكم. ها نديرها هكذا حتى طيح. ها زعما نزوخ عليهم كيما تاع بيتزيريا. وال four تاني يلعب دور كبير، يلعب ال four تاع البيتزيريا وتاع الدار ماشي كيف كيف. هكذا ندير لها شوية هكذا باش دوك انا ندير هذه الاولى ومن بعد نطيبهم. كيلو تاع دقيق راني قسمته على جابني خمسة هكذا، ما درتهمش كبار بزاف بزاف على حساب السنوه. هكذا شفت la sauce tomate شحال جات شابه. ها دوك كيما حنايا هكذا، كاين اللي يحب الفرماج دروكا نديرو يطيب، كاين اللي حتى من بعد حتى طيب. هاي ديك الله يا ودي ما جاتش مليحة. ها واش بيتزا ماشي بيتزيريا تاع بيتزيريا. ها واش خصها؟ ما خصها والو. انا نشكر في روحي. ها ماشي شابه شابه. واش خصها هكذا، ومن بعد كي نكمل كامل ان شاء الله نوريها لكم كامل. هاي ليك البيتزا كيفاش جات، نقسمها هنايا. هاي ليك كيفاش جات. بالصحة والراحة، وإن شاء الله في الفيديو الجاي إن شاء الله بإذن الله.